سلام سلام حبيباتي، j'espère تكونوا bien، j'espère كاع تكونوا بخير. مرحبا بكم toujours عند magasin Glamour شيرات. donc شوفوا اليوم راه كاين واحد les promotions، ما نحكي لكمش الشيرات، تما راهي كاينه l'affaire grave grave شابه عند Glamour Maraval. شوفوا غادي نوري لكم اليوم كاع les promotions، نوري لكم شنو جبنا nouveautés. قعدوا معايا حبيباتي في ال live، كثروا لي غير les j'aime هكا باش نبدا معاكم ال live. غير يبدو يطلعوا شوية نبدا معاكم ال live حبيباتي، كثروا لنا les j'aime. voilà هما منا نروح نوريكم كاع شد خالي جديد. شابين عندكم حبيباتي غير les j'aime، الله يحفظكم كثروا لي غير les j'aime هكا باش نبدا معاكم les promotions اللي دخلوا جديد الشيرات. voilà كاين des promotions شابين بالبزاف في ال côté maquillage، كاين les promotions grave grave شابين. شوفوا la promotion اللي تبغوها وتموتوا عليها عاود جبناها لكم. شوفوا منا كاع راهم 25000 تدي deux produits، عندك troisième produit gratuit شيرات. voilà ها هو منا عندكم deux produits achetés، troisième produit gratuit. شوفوا راه عندكم les gloss شابين، راه عندكم les rouges à lèvres، كاين les mascaras، كاين les fards à joues، كاين même هادو هكا sérum visage. عاود وجدان حبيبتي سلام، عبد ايوب شكرا صحيتو. شيرات les j'aime les j'aime les j'aime باش ما يقطعليش ال live. اهلا اسماء الله يبارك فيك ويحفظك، شكرا تيما صحيتو حبيباتي ربي يحفظكم نتوما ثاني. couleur nude ياك. شوفوا قلت لكم بلي اليوم les promotions اللي راهم كاينين، المهم في كل شيء، في الماكياج، في ال cosmétique، في les sacs à dos. سما راح نقول لكم حبيباتي اللي مازال ما تشري sac à dos ولبنتها ولدها راهي كاينه واحد l'affaire grave شابه كاع هنايا les sacs à dos راهم moins 20% شيرات. voilà شوفوا الشيرات هنايا كاع راهم moins 20%. سما كاين اللي كان كيما هذا كان 350 mille راه 175 الف. ها voilà هذا كان 350 راه 175. voilà هذا ثاني كان 300 mille راه 175 الف. دي هاد la couleur، هذا شباب، هاد la couleur شابه، هذا شباب. ها شوفوا هذا الشيء كيشبه، هذا ثاني كان 350 راه 175 الف ثاني كيما هكا مدام. شوفوا الشيرات واه واه ها الشيرات واه 175. شوفوا الشيرات خليها تدي هذا ولا هذا هذا. voilà شوفوا الشيرات يا هضره ثاني هذا كي شباب، شوفوا كي شباب هادو كاع راهم promotion. سلام اختي كاين fil الشعر la dose، كاين fil l'original الشيرات راه 180 mille la dose. حبيباتي les partages و les j'aime الله يحفظكم. شوفوا راه كاين ثاني هكا les paquets تاع les chaussettes هنايا هكا paquet ب 50 mille فيه 12 paires، فيه 12 حبه ب 50 mille. هما هادو هنايا، وكاين واحد اخرين هادو يجو قصار وكاين اللي جاي شوية طالعين. لا 350 mille. لا هذا 350. هذا شحال كيما هذا شحال كيما هذا 350 mille moins 20%. voilà وكاين الشيرات هاد الموديل هادو يجوا طالعين شوية، داروا 45 mille هكا 45 mille فيهم 6، وكاين هكا الشيرات فيهم 12 ب 50 mille. شوفوا منا تاني واحد les promotions حبيباتي grave شابين، سما تقلشي روحك تعمري دارك تكسي روحك وصاي. شوفوا كاين تاني هكا les déodorants شابين تاع Love راهم يديروا 23 mille كانوا 28 mille. سلام اختي c'est bon شحال mascara Maybelline راهي promotion 110 mille كانت 130 mille راهي 110 mille حبيبتي. تكون نروح ل côté maquillage نوريكم les promotions اللي راهم عندي. شوفوا الشيرات كاين ثاني هكا تاع ال concombre تاع الخيار واحد ريحه نقاوه ما نحكي لكمش، هادي grave شابه تخلي فيكم ريحه نقاوه، راهي 23 mille au lieu de 28 mille شيرات. حبيباتي كيما راكم هنا كاع كثروا لي les j'aime الشيرات، كيما راكم هنا les j'aime les j'aime les j'aime والقلوبه. حبيباتي نعاود نفكركم اللي مازال ما تشري كراطيب لبنتها ولا ولدها راه كاينه affaire grave شابه moins 20% اللي كان 350 راه 175، وكاين هذا كاين هادو تاع 100 mille كيما هذا ثاني راه كاع moins 20% شيرات. شيرات القلوبه ولا j'aime القلوبه ولا j'aime. راه كاين ثاني هكا الشامبوان تاع Herbal Essences اللي كان 75 الف راه 25 mille الشيرات. voilà ها هو هذا كان 75 راه 25 mille. Voilà حبيباتي، شوفوا راه كاين ثاني هنايا هاد les gels douche، راهم 13000 au lieu de 19000. شوفوا surtout هذا تاع la mangue، ويا شيرات شحال شباب، grave grave شباب هذا تاع la mangue. هاد ال gel douche كاين هذا وكاين ثاني هكا. Le gel nettoyant تاع فينوس راه عاود دخل حبيباتي، راه 35000 au lieu de 39000. كاين ثاني هنايا هذا l'eau micellaire فينوس راه يدير 30000 au lieu de 35000 حبيباتي. ها voilà هذا ال waterproof يقلع لكم الماكياج، هذا افضل démaquillant، نموت عليه حبيباتي انا. هذا démaquillant ي démaquille très très bien و le prix تاعه ça va. Voilà، شوفوا حبيباتي ثاني جبنا لكم واحد les brumes grave شابين حبيباتي و le prix vraiment top. كيما هاد les brumes كانوا 35000 راهم 25000. هادو كاين بزاف، كاين هاد اولمبيا، هادي يو ان تحسبيها اولمبيا. كاين ثاني واحدة اخرى شابه الشيرات، كاين ثاني هكا. المهم كاين بزاف les modèles هنايا. كاين هادي ثاني شابه الشيرات، كاين ثاني هكا. Voilà هادو راهم 25000 au lieu de 35000 الشيرات. Voilà les gels douche راه كاين ثاني كريستال راه عاود دخل، راه يدير 12000 25000 هذا. كريستال 13000. 13000 الشيرات. كيما هكا gel douche familial 13000. لي عشاق la crème، gel douche تاع la crème راه عاود دخل، راه يدير 13000 au lieu de 18000. وحبيباتي اللي يبغوا النقاوه، على بالي بلي حبيباتي انا يموتوا على النقاوه ويموتوا على الريحة الشابه، وحنا نجيبوا لهم غير الشبوب. شوفوا النظافه، هاي النظافة من الايمان. جبنا لكم اليوم هاد l'appareil تاع ارويك. شوفوا كانت 190 الف راهي 110 000 بها بال recharge. شوفوا الشيرات، هذه تجي l'appareil هكا وتجي معاها recharge. اقول لهم. شنو نقول لهم؟ ان الله جميل يحب الجمال. ايا قال لكم ان الله جميل يحب الجمال. Voilà حبيباتي، وحنايا نبغوا نجملوكم يا كاع تدخلوا تقروا شابين. اي هاد ال rose كارثيه، هاد ال rose الشيرات ارويك كارثة عظمى الشيرات. اللي ما شريتهاش ودارتها في الصاله، اي راهي مراطيه الضياف تحرحريهم بالريحه الشابة وما يعرفوش كاع مين. Voilà قلت لك بيها بال هكا ال recharge تاعها راهي 110000، تعاودي تولي تشري غير les recharges، كانت 1900. اليوم الصباح راهي ت commenter. شكرا طريقه خير لا خرجي. قلت لك يحشوكم ال promotion لا والو. شحال crème L'Oréal collagène يدير وانت تفتيح لوريال؟ هادي باينة بلي عندها cosmétique ورانا مطيحين. رانا حرحرينهم. إيه، تحلبنا لك ياك. اي بلوكيها بلوكيها. اي هاك يا روحي، هاي هي القليل ونتهلوا في القليل ودائما مع القليل صاي، وباش نديروا لنا كيما نزيدوا في الاسعار وكاع ما نزيدوش في الاسعار، والناس تعرفنا، les clients تاعنا يعرفونا. هيا جبديها. ايوا قلت لي شوفي crème L'Oréal تاع الكولاجين مازال باقي فيه، راه يدير 170 الف، بصح حتى ال éclaircissant نعاود نجيب لكم منها الشيرات. كملت لي. Voilà وري لي lisseur صوالح رجال. راه كاينين صوالح رجال. شوفوا صوالح رجال راه منا les déodorants، راه كاين واحد ال déodorant grave شابه هذه تاع نيغرو. اي واحد الريحة، واحد ال déodorant 75 الف كاع يولوا يعشقوا فيه كيما هكا. كاين ثاني منا هادو، روحوا تشوفوا كاين تقاشير، كاين بزاف صوالح رجال. راح نزيد نوريكم les promotions الشيرات. راه كاين منا هذا déodorant 15000، هذا ما كان 15000. شوفوا ريحتها grave شابه. نروحوا نوريكم واحد déodorant شابه فيهم، هذه تاع l'Interdit. تعرفوا الشيرات ديريها فوق قشك تحسبي كي دايرة parfum original 15000، هذا ما كان يا هذا déodorant عالمية. كاين ال homme وكاين ال femme، كاين هذا ال homme، كاين Bleu Chanel، راه كاين ثاني منا، كاين هذه اولمبيا، كاين هذه ثاني pour homme، هذه Création Sport، هذه ريحه النقاوه ثاني 15000. تحسبوكم دايرين parfum original واش تشد الشيرات grave تشد علامة. Voilà روحوا تشوفوا منا. كاين هاد le pack تاع دول الشيرات فيه shampoing après-shampoing ب 35000 au lieu de 45000 علامة. كاين ثاني نروحوا نوريكم منا، كاين هكا هاد الشامبوان. Parmalgon اللي مازال ما سيه غير تسيه parce que شباب شيرات وال prix qui raisonnable 15,000. كاين تاع l'huile de coco، كاين تاع الصبار، كاين تاع الزيتون يقوي الشعر علامه. كاين ثاني هكا pack تاع صافونات، ستة صافونات ب 13,000. voilà، سما تقلشي روحك. كاين ثاني عاودوا دخلوا هاد les cintres 14,000، plutôt 12,000 الشيرات هادو 12,000. شحال mascara Essence vert؟ 105,000 حبيبتي. كاين تاني هكا، هادو راه عاودوا دخلوا. سما كي تروحي للدوش تدي معاك هادي، متهبلك لا بنتك لا ولدك، 20,000 هذا. كاين تاني هكا les rangements داروا 12,000 تاع البطه، هادو 12,000 شيرات. voilà، ارواحوا تشوفوا نوريكم، ارواحوا منا نوريكم. كاين تاني هنايا هادي dentifrice شيرات، وحده 12,000، زوج 15,000. يا عاد راكي نتهلاو فيكم. voilà، كاين تاني هنايا هاد لانجيلات، شحال دارت؟ دارت 25,000 يا درا، promotion كي دايرة 25,000. هكا paquet تاع les gelettes، شحال فيها؟ فيها 10، 10 تاع les gelettes 25,000. بيك شحال راها؟ وكاين تاني هكا تاع بيك راهي 50,000 الشيرات، هذه فيها ستة. لي دخلوا ثاني هاد les claquettes شيرات، ما غاديش 75,000 داروا. voilà، فيهم كاع les pointures، فيهم les couleurs عالميين، هادو 75,000 الشيرات. voilà، ومنا شوفوا جبت لكم واحد la crème vanille اللي تبغي هكا les pour le corps vanille. هاد la crème pour le corps الشيرات grave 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 شابه، تخلي فيك واحد الريحة بزاف شابه، دارت 115,000 الشيرات. voilà، poudre vitamine Super Cell دار 165,000 وفيتامين دار 150,000 حبيبتي. شوفوا sinon شوفوا جبت لكم هاد واحد les gommages grave شابين، هادو تاع بوليكوز الشيرات، يقوموا لكم علامه، surtout اللي عندها la peau grasse، يقلع لكم كاع هذاك l'extrait هكا l'extrait sébum وكاع. حبيباتي روحوا تشوفوا، غادي منا ضربه هكا نوريكم حاجة خفيفة ونروح نوريكم الماكياج لي راه promotion. voilà، شوفوا منا راه كاين ال nouveauté، راه كاين la crème مخمليه، راه كاين ماسك النيله، ال gommage تاع النيله اللي راهي باغية حاجة éclaircissante عليها وعلى النيله. ربي يحفظك، شكرا عمري، ربي يحفظكم نتوما تاني الشيرات. voilà، ارواحوا تشوفوا نوريكم تاني منا. voilà، هادي côté intime، راه كاين نيفيا، راه كاين زوغا، كاين الاوي، كاين تاني هذا grave شباب تاع baby powder الشيرات. voilà، نوريكم côté منا تاع la cire. حبيباتي ارواحوا تشوفوا نوريكم منا côté maquillage. شوفوا في ال côté maquillage راني جايبت لكم بزاف صوالح شابين. كاين هاد le gloss الشيرات، تعرفوا شباب. voilà، هاد le gloss راه يدير 35,000. طاحوا صح، اروح دقيقة دقيقة. فاليزات شحال متوسطه وحدها؟ لا حبيبتي نبيعو ب la série. دقيقة عمري حنبوكي غير نوري لهم و شدي لي غير هكا التليفون نوري لحبيباتي. شوفوا كاين هاد le gloss grave شباب فيه les couleurs ثاني شابين. طلعي غير شوية تليفون سامية يا درا la couleur. تهضري غير مع الشيرات والكبارات والسيدات obligé. والله حبيبي انا كي نقول لكم الشيرات داخله فيها الكبارات السيدات المتزوجات اللي ماشي متزوجات كاع كاع كاع. انا الشيرات صحاباتي كاع نهضر معاهم هاك. شوفوا les couleurs كي شابين يا عذرا وريحته grave شابه. المهم هذا crémeux، هذا ما يولي لكمش mat. دروك ال tendance راه glossy ما راهش ال mat. voilà، كاين ثاني هاد les couleurs، شوفي كي شابين 35,000. وتوك نروح نوريكم les promotions تاع وحده 25,000 تشري deux produits، عندك troisième produit gratuit. توك نروح نوري لكم. voilà، شوفوا الشيرات يا درا la couleur كي شابه، les couleurs تاع القراية تاع الخدمة، حاجة تاع كل يوم فهمتي. جبت لكم ثاني هادو les gloss magiques الشيرات، تولي لك على حساب la couleur تاع les lèvres تاعك. ها voilà، هادي من بعد تولي على حساب la couleur تاعك. شحال راهي؟ 25,000 الشيرات، 25,000 راه فيهم بزاف. دخل ثاني هذا يا درا، هذا كي شباب الشيرات، هذا ثاني grave شباب. كاين تاع l'aloe vera، كاين تاع l'aloe vera يا درا، هذا يولي couleur. وكاين هادو الشيرات. على le vert فيه فيتامين. وهذا فيه فيتامين، اللي شواربها يتقشروا يا ها. كاين ثاني الشيرات هذا اللي تبغي ال mat، حبيباتي اللي يبغوا ال mat، هاني جبت لكم واحد ال gloss mat. الحق ما شاء الله استقبال وسلعه. شكرا حبيبتي. والله الشيرات بسببكم نتوما، انا نتوما اللي انا نجيب لكم ليبيا، نجيب لكم السلعة الشابة، نقلشكم les promotions. والله الشيرات بسببكم كثروا لي ال j'aime و ça y est، انا نتوما عليكم ال j'aime، حنا علينا السلعة والاستقبال والقلاش وكل شيء. يا درا les couleurs منه طلع هي قال لك contrôle على الميم. واش يا درا منا الماكياج الشيرات؟ تقولوا لي est-ce que عجبكم ولا ما عجبكمش؟ parce que ني مقلشت تالي فيكم ما تلحقش رواحوا. قلت لكم اسماء اللي ما عندهاش ماكيلها باطل. ايوا قلت لك اللي ما عندها هنايا اي حاجة تجي عندي الماكيلها، ما كاش مشكل. يا درا les couleurs هذه ثاني نيو. يا درا هذا شحال؟ 35 mille. هذا ما كان ياك هو حبيبتي couleur اللي درتيها على الاولى. ايشي كاش كريم تاع شوفوا اللي خاصها gloss ما يروح ما والو، تعوم تبحر وكاع عليها وعلى هذا ما هذا Super Stay دار 25 mille الشيرات grave ما يروحش. ها voilà راه فيه les couleurs شابين هنايا، les couleurs nude وكاع. وكاين ثاني هكا هذا ثاني قلت لكم ال magique الشيرات، gloss magique يولي على حساب شواربك. يا درا منه. وكاين الشيرات هذا خليفة كيكو، هذا الشيرات شباب، هذا تحس به كيكو يا درا. كاين هذا منه ديري هذا منه جاي mat وتزيدي له ال gloss تاعه معاه. ها هذا داير 55 ال promotion. لا واحد شوفي معايا منا، شوفوا الشيرات نروحو نوريكم منا les promotions تاع les palettes. كاين كيما هذا الموديل هذا كان 75 الف راح 55 mille الشيرات. voilà كاين ثاني هذا الموديل كان 75 الف راح 45 mille. voilà قلت لكم les promotions grave شابين. هاد la palette شوفوا كانت 75 راهي 50. كاين ثاني عمري روحوا تشوفوا اللي خصها واحد اللي خصها الشيرات. شوفوا كاين ثاني هاد ال palette هذا كانت 105 mille راهي 75. باموسون عندك Petit Marseillais؟ لا عمري Ordinary كاين حبيبتي. اختي تعيشي كاش كريم تاع الكنف عليك وعلى Ordinary حبيبتي. كيراتين كاين تاع 40 mille كاين بزاف. جبت لكم يا درا هاد la palette في شابه تاع كيكو contour دارت 160 mille شيرات، فيها la poudrerie فيها les contours وكاع. شوفوا حبيباتي هنايا راهم 5 mille يا درا. هنايا راهم 5 mille الشيرات، هادو كاع les gloss اللي راهم هنا راهم 5 mille. كاين ثاني هنايا les crayons 5 mille، les eye-liners 5 mille. المهم les promotions اللي راهم ما تراطوش وصاي تاليه ما تلحق. شوفوا هنايا les gloss كاع راهم 5 mille. حبيباتي اللي خاصها fond de teint شابه، جبت لكم هذه fond de teint Dermacol. هاكي شديني Dermacol grave تكوفري علامة الشيرات، واحد la couvrance ما نحكي لكمش مش محلولة. هاي لا الشيرات شوفوا انا ديت quantité منها غادي نسيي منها هنايا. وشوفوا يا درا la couvrance، يا درا la couvrance الشيرات اللي خاصها fond de teint تكوفري لها وما تروح لهاش كاع la journée عليها وعده على Dermacol. وشحال راهي promotion 50 mille كانت 120 mille. يا درا يا درا حبيباتي كي شابه، ما ديرلكمش الكشور التخطاط هذوك الحبوبه والو. جبت لكم ثاني هاد la palette تاع contour يا درا كي شابه، يا درا كي شابه. هادي palette فيها fard à joues فيها contour فيها highlighter تاع ruby rose يا درا كي شابه. جبت لكم الشيرات واحد المورد الخدود grave شباب. طلعي لي شوية سنتي تكون ظهري ضرني. عطيتها. Fond de teint ناقص original. ناقص كاين، تكون نروحوا ل côté original. هنا شوفوا كاين هذا. كي شباب. يا درا. حبيت. هذا ديريه في les lèvres، ديريه في les joues والرقدي تنوضي شابه. شوفوا الشيرات، واحد المورد c'est le meilleur هذا تاع Ever Beauty. الشيرات هذا مورد الخدود عمري، ها دار 65 mille الشيرات. هذا بالك افضل مورد اللي سيته وعجبني بزاف الشيرات. Vraiment la couleur تاعه ما تروحش، il ne coule pas du tout الشيرات، راه 65. وجبت لكم ثاني واحد ال fond de teint اللي عندها la peau sèche، جبت لكم واحد ال fond de teint اللي كاع تشكروني عليه، هذا تاع L'Oréal Infaillible، راه 35 mille شيرات، 35 mille، grave شباب، يكوفري علامه. انا سمحوا لي نسي كاع في يد واحدة باش تشوفوا. شوفوا الشيرات، يا درا يا درا la couvrance يا درا. تعرفوا واحد l'effet ماشي كيما تجي وتسي. حبيباتي ما عليكم غير تجوا عندنا وتسيو. قلت لكم راه كاين الهبال الهبال تاع الهبال، قلت لكم اسماء ماكي لكم باطل. روحوا تشوفوا، نعطيكم واحد الغسيل، تعرفوا كي طلع قانون هاد الغسيل الشيرات grave شباب. روحي سامي تكون نروح نوريك Ordinary عمري. هاد الغسيل الشيرات شروها عليا grave grave grave، يطلع قانون. ها ولا 35 mille. كاين noir rose. كيف كيف غير لابو. شوفوا الشيرات، تعرفوا كي يطلع ما يلصق هكا شعره مع شعره. شوفوا la brosse تاعه كي دايرة، ما يلصق ما يعلق ما والو، ويطلع لكم الشيرات. سيوه وردوا لي خبر. افضل غسيل 35 mille. Voilà لان جاتني فيا صغيرة شحال دير تكون. شوف لك عمري ونقول لك ارواح تشوفوا نوريكم منها كلشي راه 25 mille. تشري deux produits عندك troisième produit gratuit الشيرات. Voilà حبيباتي كيما راكم هنا، راكم بسم الله ما شاء الله عليكم، راكم كاع هنايا حبيباتي. les j'aime les j'aime والقلوبه هكا باش ما يتقطعليش ال live، نجم نوريكم كلشي، نجم هكا نكمل معاكم ال live. عندكم fond de teint Bourjois ارمات كاين عمري داير 155 mille. Lisseur مازالو برومو عمري حبيباتي. Les j'aime القلوبه كيما راكم، هي les j'aime الشيرات. عاود جبت لكم هذا الشيرات، شكون اللي ما تبغيش هذا؟ انا هذا نموت عليه. هذا شو الشيرات ديرو هكا تخليه ينشف ومن بعد يتقشر، grave الشباب. هذا تماكي اللي كي المورد كي شباب الشيرات. شفتوا المورد كي شباب هذا تاع الخدود و même هكا les lèvres وكاع. قلت لك ترقدي تنوضي شابه. Voilà شوفوا هنايا راه كاين ال anti-cernes هذا تاع Nour Beauty. Voilà 25 mille. تشري deux produits عندك troisième produit gratuit. ها voilà تاع Nour Beauty شيرات، يكوفري تاني علامة. ها يا درا يا درا. Gel douche Petit Marseillais كاين حبيبتي، راه عندنا بزاف les modèles تكون نروح نوريكم. كاين ثاني هاد الغسيل 25 mille. تشري deux produits عندك troisième produit gratuit. هاتيني شباب اسماء، هذا شباب تاع Essence 25 mille troisième produit gratuit شيرات. زيدو عرايس راهم يجهزوا fond de teint poudre، العرايس اللي راهم يجهزوا مرحبا. Fond de teint poudre يا درا، هذا testeur معليش يا درا. شوفوا الشيرات، fond de teint poudre قانون قانون. جونا مقلشينكم ب les promotions ثم قلشوني بال partage الشيرات. عاود جبت لكم بينيتان الشيرات 25 mille deux produits troisième produit gratuit. Les gloss les gloss راني جايبت لكم غير الحنانه الجهد غير الجهد غير الجهد الشيرات. راني جايبت لكم ها هذا les couleurs تاع كل يوم، les couleurs ها هادو تاع كل يوم 25 mille. تشري زوج troisième gratuit يا درا. شوفوا les couleurs، les couleurs nude حبيباتي تاع القراية تاع الخدمة. راني عارفه تبغوا حاجة claire les nudes. شوفوا الماكياج nude هو اللي راه tendance. كاين اللي يبغي ال foncé، راني جبت لكم ال foncé ثاني. Voilà اللي مقلشتكم حبيباتي. Lisseur Enzo فيه بزاف les modèles، كل واحد و le prix تاعه. يا درا هاد الموديل شباب الشيرات. المهم كاع اللي راهم هنا كاع شابين. هاني جبت لكم ثاني هذا الموديل، هادو الشيرات تاع la marque Dodo Girl. la marque Dodo Girl معروفة ب les produits تاعها بلي شابين. voilà، شوفوا هنايا، زيدي شنو وريتلهم. غير واحد شوفوا نوريكم من راه كاين الجديد، من راه كاين بزاف صوالح شابين. جبت لكم maquillage original ثاني، حاجة top de top. الشيرات اللي كانت على ال Ordinary، voilà راه عندي le peeling Ordinary، او راه عندي ثاني هذا تاع l'acide l'ammoniaque تاع l'acide l'ammoniaque اللي عندهم la peau sèche. voilà حبيباتي، ارواحوا ننصحكم بافضل plutôt افضل anti-solaire، افضل كريمة واقيه للشمس، surtout les dames الكبار اللي عندهم les rides ولا لا اللي تحوس ت protéger la peau تاعهم les rides عليها وعلى هذه روك، فيها une autre protection، فيها l'acide hyaluronique anti-rides، بزاف شابه الشيرات. ناقص fond de teint please. OK حبيبتي، ها ولا هنايا. voilà حبيباتي، راه عندي هذا ناقص fond de teint راه 7900. sinon الشيرات يا نروحو نوريكم واحد الصوالح كي شابين راهم منا ربي ربي ربي. شوفوا الشيرات، les gloss Maybelline Super Stay، هذا تاكلي تعومي تبحري مش عارفه تحمي ما يطيرش والو. وجبت لكم les couleurs غير شابين، جبت لكم 65 70 les nudes كاع راهم disponibles. جبت لكم الغوش وجبت لكم هذا le nouveau gloss تاع Maybelline Fuller، هذا يكبر شوارب بصح les couleurs اللي راهم فيه grave شابين. جبت لكم ثاني هذا ال Vivine، هذا ثاني grave شباب الشيرات، راح فيه les couleurs nude. voilà les couleurs nude شابين ثانية. ها هذا الشيرات راني سيته معاكم grave شباب هادو. جبت لكم ثاني anti-cernes Maybelline anti-âge اللي راهم يحوسوا عليه راه disponible. voilà شوفوا كي شابين les gloss اللي راهم يحوسوا على Maybelline، هذا le Super Stay l'original شيرات. وكاين ثاني هادو les fillers، هادو ثاني lifter plutôt l'original. جبت لكم افضل fond de teint pour la peau grasse الشيرات راه disponible Maybelline Super Stay، هذا ما يتوكسيدا ما والو الشيرات، كيما ديريه كيما يقعد لك كاع la journée حبيبتي. voilà جبت لك ثاني هذا الشيرات anti-âge، surtout les dames اللي عندهم les rides وما يبغوش داك ال fond de teint اللي يدير لهم les rides، عليهم وعلى هذا ال fond de teint تاع Maybelline L'Instant Âge، فيه des sérums، فيه des huiles، فيه des soins en même temps ي couvrir لهم. جبت لكم ثاني حبيباتي anti-cernes Fit Me l'original. voilà شحال filler 180 mille la dose. voilà حبيباتي، ارواح fond de teint Super Stay حبيباتي راهي disponible كاع les numéros. Infaillible Fit Me، Fit Me هايلة ثاني، Fit Me l'original الشيرات، Infaillible l'original ثاني حبيباتي راهم disponibles. voilà les mascaras راني درت لكم promotion في les mascaras Maybelline راهم 110 mille. شنو نجبد لك ماذا كي داير Sky High. شيرات ها ولا Sky High راه ثاني promotion، راه 145 au lieu de 1850. c'est bon نعطيك ال waterproof ولا normal؟ ها صافي نخليه لك عند la caisse. السلام، كي راكي؟ وريلي الشعر، للشعر شامبو للشعر مزيت، خليه نحطها لك عند la caisse. صح. شوفوا افضل shampoing pour les cheveux gras هذا تاع Petit Marseillais الشيرات، grave شباب. هذا الشيء يدير éliminer هذاك le gras اللي يكون في la racine و les cheveux تاعكم يقعدوا لكم souples. voilà افضل shampoing sans sulfate راه disponible، كاين même le masque تاعه. ها voilà، voilà ها هو le masque تاعه. voilà كاين تاع ال coconut وكاين تاع الارغان، راه بيه ب le masque تاعه disponible. La mousse originale كاين fond de teint mousse راه disponible الشيرات. voilà حبيباتي الشيرات، شكون اللي شعرها ناشف ولا يتحوس على الشامبوان وما لقاتش الحل. ايا قولوا لي الشيرات، شكون اللي شعرها ناشف وشعرها ما بغاش يطوال وحبس وما لقاتش الحل وخاصها حاجة شابه؟ شوفوا افضل شامبوان، افضل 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 تاع افضل شامبوان هذا تاع الارغان الشيرات، grave. شوفوا شعرك يولي حرير بهذا الشامبوان. كاين même le masque تاعه، voilà، هذا le masque تاعه الشيرات. المهم حبيباتي، هذا كي تغسلي به تخرجي من الدوش شعرك يولي حرير، ما عليك ما ديري لا سيشوار لا lisseur. نروح تشوفوا نوريكم واحد l'huile ثاني جبتها لكم الشيرات. اللي عندها هكا بنتها عندها الشعاطيط وخاصها ولا عندها هي شعرها ناشف بزاف وما بغاش يطوال لها، شوفوا كاين واحد l'huile هذا الشيرات، grave شباب هذا حبيبتي. هذا حبيبتي تاع Top Magic، تاع زيت الارغان. هذا السيروم رائع حبيباتي. voilà، هذا تنجمي ديريه corps et cheveux، بصح surtout هكا للبزوز اللي عندهم دوك الشعاطيط، ولا انت عندك les fourches، شعرك ناشف بزاف، عليك وعلى هذا الشيرات، grave شباب. voilà، قلت لك يطول لكم شعركم، يقلع لكم les fourches، شعرك يقعد souple، ما يطلع لك ما والو، تخرجي ديريه. خوتي، بارطاجونا ال live كيما هكا، ال live تاع عليكم. هيا بارطاجو، هيا شوف. هاكي ديروا ها. هيا هاكي ديروا. بارطاجونا. هيا ها. على partage هاكا، هذا ما كان. هيا هذا ما كان، قال لكم هيا حبيباتي، حنايا promotion. نتوما ال partage وحنايا ال promotion، ما غاديش نحبسوا الشيرات. voilà، قلت لكم الشيرات هذا يربح معنا cadeau. غادي ان شاء الله نعاود ندير لهم concours، اللي partager عنده معنا cadeau، un bon d'achat. voilà، قلت لكم الشيرات، هذا ال Top Magic اللي عندها les fourches، ديري كي تغسلي شعرك على شعرك مشمخ، روحي appliquer في les fourches وردي لي خبر. شحال الشامبو تاع الاركان؟ يدير 100 1000 دينار. المحل وين جاي؟ جاي في وهران، مارافال، troisième périphérique، en face المحكمة العسكريه. ما تنسوش الشيرات من ال côté lingerie، راه كاين promotion شابه الشيرات. aussi ها هذا من côté lingerie، راه كاين les tailles، راه كاين بزاف صوالح شابين الشيرات. voilà، اروح تشوفوا نوريكم ثاني منا. voilà حبيباتي، اروح تشوفوا نوريكم ثاني واحد les pyjamas grave شابين، راهم promotion. اليوم قلت لكم live ال promotion شيرات. شوفوا راه كاين هادو راهم promotion، راهم 125 mille يادرا. فيهم هذا هنايا un pantalon يجي هكا بونطالون، ها voilà، 125 mille الشيرات. شامبوان الشعر تاع les mèches الفيف Blonde Me، la gamme Blonde Me جديدة الشيرات. voilà، donc حبيباتي، انا غادي نخليكم، نقول لكم تهلاو في رواحكم، مرحبا بكم toujours عند magasin Glamour. donc voilà حبيباتي، مرحبا، سلام، ça va؟ كي راك؟